السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في انوار غسيت. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. واليوم غادي نحضر معكم واحد الطورطه بالياغورت والمشماش اللي كتجي رائعه جدا، سهله ورائعه ولذيذه بزاف. كنتمنى تجربوها بالاعجاب ديالكم. فعلا هاد الطورطه كتستحق التجربه. ودابا غادي ندوزو المقادير ديالها والطريقه ديال التحضير، وخليكم مع الفيديو. هنايا غادي ندوزو المقادير ديال الكولي ديال المشماش اللي غادي نقادوه هو الاول باش يبرد لينا. عندي 200 غرام ديال المشماش، عندي 50 غرام ديال السكر، عندي 50 مليلتر ديال الماء، وعندي 15 غرام ديال الجيلاتين. غادي ندوز باش ندير الجيلاتين ديالي في الماء بارد، الماء البارد ديال الثلاجه. غادي نهرس دوك الورق ديال الجيلاتين وغادي نديرهم في الماء، وغادي نخليهم باش يرطبوا ليا. هنايا في الكاسرونه غادي نقطع هذاك المشماش قطع صغيره باش يكون سهل ليا يطيب. كما غادي تشوفوا معايا هنايا قطعت المشماش ديالي. هنايا غادي نضيف ليه هذيك 50 غرام ديال السكر، وغادي نضيف ليه الماء، وغادي نديه فوق العافيه حتى يغلى، وغادي نخليه واحد 2 دقائق. ما كنخليوش بزاف، كنخليوه غير حتى يغلى واحد شويه صافي كنطفيو عليه، حيت كما كتعرفوا المشماش راه ساهل يطيب. صافي بهذه الطريقه كما كتلاحظوا معايا. صافي غادي نطفي عليه. صافي هنايا حيدت الخليط ديالي من فوق العافيه. دابا غادي نطحنو مزيان بهذا المكسور. طنطحنو مزيان حتى ما يبقى لينا فيه طريفات ديال المشماش. هنايا غادي نعصر الجيلاتين ديالي، غادي نعصرها مزيان من الماء، وغادي نضيفها للخليط ديالي ما حتى يسخن باش تذوب ليا فيه. غادي نحركها باش تذوب ليا الجيلاتين ديالي في الخليط. وغادي نصفيه، ضروري هذا اللي غادي نديرو في الكريمه ضروري يتصفى. صافي هنايا غادي نخلي الخليط ديالي جانبا باش يبرد. ودابا غادي ندوز باش نحضر الطبقه الاولى ديال البسكويت. هنايا عندي البسكويت النوع، عندي 200 غرام ديال البسكويت. هنايا غادي ندير البسكويت ديالي في هاد البلاستيكه وغادي نهرسو غير بالدلاك. انا غادي نهرسو غير بالدلاك، اللي بغى يطحنو في آلة كهربائيه يطحنو فيها. غير بهاد الطريقه كيكون سهل وما كنرونوش بزاف ديال الماء. صافي هنايا ملي هرست البسكويت ديالي كما كتشوفوا غادي نديرو في هذا الاناء.
وغادي نضيف عليه 80 غرام حتى 100 غرام ديال الزبده مذوبه. المهم نضيفو عليه الزبده حتى نحسو به تجمعو، ماشي تجمع بزاف، المهم غير ترمل وبدا تجمع لينا في يدينا صافي. كما كتلاحظوا معايا بدا يجي بهذه الطريقه، يكون مرمل صافي. هنايا جبت المول ديالي غادي ندير فيه البسكويت ديالي. انا استعملت هذا المول، نتوما استعملوا اي مول متوفر عندكم اللي كتحلوا من الجناب صافي. وغادي نحاول نقاد الطبقه ديالي ديال البسكويت، نضغط عليها مزيان بهاد المعلقه حتى تقاد لينا مزيان. صافي بعد ما قديت الطبقه ديال البسكويت كما كتلاحظوا كنضغطوا عليها مزيان باش تقاد، وغادي ندخلها للثلاجه واحد نص ساعه. صافي غادي ندوزو باش نحضروا الطبقه ديال الكريمه. بسم الله. غادي ندوزو المقادير ديال الكريمه. عندي 400 ملل ديال الكريمه سائله، عندي 30 غرام ديال السكر كلاصي، واحد الساشي ديال الفاني، 500 غرام ديال الياغورت طبيعي. انا استعملت بيرلي حيت غير متوفر عندي في الدار، وعندي الكولي ديال المشماش اللي حضرت معكم في الاول. وهنا غادي ندوزو للتحضير. هنايا غادي ندير الكريمه ديالي هي الاولى، وغادي نطربها واحد شويه، وغادي نضيف عليها الساشي ديال الفاني. الا متوفر عندكم الفاني سائل ضيفوها، انا ما متوفرش عندي. وغادي نضيف عليها السكر كلاصي كما كتشوفوا معايا. وغادي نضيف الياغورت، وغادي نعاود نطرب. صافي هنايا ملي خلطت الكريمه ديالي مع الياغورت، هنايا غادي نضيف الكولي ديال المشماش، غادي نضيفوه شويه بشويه وغادي نخلطو. غادي نضيفو على 3 ديال المراحل حتى ينسجم ليا مع الكريمه. كنخلطو غير بهاد السباتول، وكنخلطو غير بشويه. كنخلطو حتى يولي ليا الخليط بهذا الشكل اللي كتشوفوا معايا. صافي هنايا غادي نجيب المول ديالي اللي درت فيه الطبقه ديال البسكويت صافي، وغادي ندير الطبقه ديال الكريمه على الطبقه ديال البسكويت، وغادي نحاول نقادها مزيان، نقادها بشي معلقه كما غادي تشوفوا معايا.
من الاحسن بحال هاد الطورطات الا بغينا نقدموهم في الغدا نصوبوهم في الليل، ولا الا بغينا نقدموهم في العشاء نصوبوهم في الصباح. من الاحسن باش يبردوا مزيان، الا بردوا عاد كيجيو زوينين. صافي هنايا كما قلت لكم اللي قديت السطح ديال الطورطه ديالي. هنايا غادي نمشي ندخلها للثلاجه حتى تشد راسها مزيان، عاد غادي ندوز نقد الطبقه الثالثه. هنا غادي ندوزو باش نقادو الطبقه ديال الطبقه الثالثه. بحال الطبقه الاولى مختلفين غير في الجيلاتين، هذيك فيها 15 غرام، هذه فيها 5 غرام. عندي 200 غرام ديال المشماش، 50 غرام ديال السكر، 50 مليلتر ديال الماء، و5 غرام ديال الجيلاتين ورقه. هنايا غادي ندوزو باش نديرو الجيلاتين ديالنا في الماء البارد، باش كما قلت لكم في الاول باش ترطب لينا مزيان. وهنا غادي ندوزو عاوتاني باش نقطعو المشماش ديالنا. صافي ملي قطعت المشماش ديالي كنضيف عليه الماء وكنضيف عليه السكر. صافي وغادي نديه فوق العافيه حتى يغلى، حتى هو واحد 2 دقائق تقريبا، حتى يغلى لينا ويذوب هذاك السكر اللي فيه. صافي كنطفيو عليه. صافي حتى كيولي هذا الشكل اللي كتشوفوا معايا. صافي كنطفيو عليه. صافي هنايا بعد ما وجد لينا الخليط ديالنا ديال المشماش كيجي بهذا الشكل هكا اللي كتشوفوا. صافي غادي ندوزو نطحنو حتى هو. صافي هنايا غادي نضيف عليه هذيك الجيلاتين حتى هي غادي نعصرها بالماء، وغادي نضيفها على الخليط ديالي وغادي نخلطها مزيان حتى تذوب. صافي كما كتلاحظوا الخليط ديالي غادي نصفيه حتى هو وغادي نخليه حتى يبرد. عاد ان شاء الله غادي نديرو على الطورطه ديالي. هنايا ملي بردات ليا الطورطه ديالي وشدت راسها مزيان، هنايا غادي ندير عليها داك الكولي ديال المشماش ملي برد. كما قلت لكم راه كنخليوه حتى يبرد باش ما يذوب لينا الكريمه من الفوق. صافي هنايا غادي نعاود ندخل الطورطه ديالي للثلاجه. انا كما قلت لكم صوبتها في الليل وغادي نخليها ان شاء الله تبات ليله كامله في الثلاجه. عاد حتى الغدا ان شاء الله عاد غادي نحيدوها من المول وغنقدموها بالصحه والراحه. صافي هنايا ملي دازت 24 ساعه على الطورطه ديالي هذا الصباح، دابا غادي نحيدها من المول. كندوزو ليها هاد الموس من الجناب بهذا الشكل باش يسهل علينا نحيدوها من المول. صافي هنايا حيدت الطورطه ديالي من المول. غادي ندوزو باش نحطوها في الطبق ديال التقليد.
هاد الطريقه اللي كتشوفوا معايا. صافي، وهذا هو الشكل النهائي ديال الطورطه ديالنا. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، راه فعلا كتجي زوينه بزاف وكتجي لذيذه وسهله. وهنايا غادي نقطع لكم طرف منها باش تشوفوا الشكل ديالها كي داير. وكنقول للناس اللي دخلوا عندي جداد مرحبا بكم والف مرحبا، وكنتمنى تعجبكم القناه ديالي ويعجبكم المحتوى ديالها. راه القناه ديالي فعلا كتستحق الدعم ديالكم فضلا وليس امرا، وعندي ان شاء الله ما نعطي من الوصفات اللي زوينين بزاف. خصني غير الدعم ديالكم ان شاء الله. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يوفقني ويوفق جميع الناس اللي كيتمناو يوصلوا. وما تنساوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد الوصفات. طبعا الى عجبكم المحتوى ديال القناه ديالي، وغادي نقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.